نمشيو نسمعوا صديقنا رامي شنو حاضر لنا في الرادار. رادار. الوضعية الاقتصادية في تونس تمشي وتزيد توخر، وأزمة كبيرة في البلاد، والمشكلة اللي ما جا حد عنده حلول يا رسول الله. ما فماش واحد هكا يعطينا حل جديد ما تعملش قبل في العالم يمنعنا. صفر créativité في البلاد. ماني بمامي عندها حل جديد. اوبا سمعني ترى. تو معناتها on suffoque économiquement parlant. مبادرة السيد الرئيس اللي il est temps يظهر لي باش نخرجوا شفيق الجري، il est temps باش نخرجوا فلان فلتان ainsi de suite باش يحركونا شوية الاقتصاد نتاع البلاد. نعم bon هو ربي يخلص وحده bien sûr، اما شفيق الجرايه هو اللي باش يفض لنا مشاكلنا الاقتصادية الكل. عليه عنده كراسة الديون نتاعنا باش يخرج يخلصها، مفتاح باب الميزانية عنده هو باش يخرج يحلو. عليه يا بنتي يا مريم يا مريم ركز يا بنتي، كان نجيبوا بيل جيتس ما يفضهاش مش شفيق الجرايه. ما انت شنو تو؟ لا حكيمة حكيمة. لا ما بالحق لازمنا حلول. شنو هي العباد تعبت فدت يا رسول الله، العباد ولات تفركس على ما نعرفش كيف باش نقولها لكم، تفركس على شوية امل. ما نعرفش مالك بكيري تنجم تعاوني، ما لقيتش الكلمة. والناس تستنى في بريق امل، بريق امل. فاش نفركسوا سامحني؟ بريق امل، بريق امل هكا لازم يضربنا رعد بالامل باش نرتاحوا يا بنتي. اسمه باصيص امل، باصيص اش من بريق امان، هذه عربية فصحى ولا باش نفتيو فيها زاده؟ لا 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 ملاك ركز لي شوية. اختي احذري احذري. اما الحق نتاع ربي برجولي، كلمة حق لازم تتقال. تعرف شكون الوحيدين في المهزلة اللي صايرة في البلاد هذي الكل والمشاكل اللي صايرين؟ هما شيخين عبير موسي وجماعتها. اقسم بالله لهم لهنا قول عايشين في النرويج ايزلندا. هاي انت عمرك شريت اعتصام، اعتصام يا رسول الله يصير في هكا. لا تشوف العجب مع عبير ما عندها حتى مزية عليك. في النهاية نحب نقول لكم إنه عندنا إحنا اليوم عيد ميلاد نتاع ألفة، ألفة الأمينة العامة المساعدة للحزب مكلفة بالشباب. كل عام وأنت حية بخير ألفة، كل عام وأنت حية بألف. شفت ال birthday وال DJ وال gâteau والشماع، اقسم بالله قول حفلة اخر العام في المكتب. لا لا اعتصام funky. هو ربي تستر تو ولا يخلط عليهم الهالوين هما في الاعتصام. وكا وترسلنا في اعتصام كامل متنكر، وعبير موسي لابسه سبايدر مان، ومعز الجودي لابس دراكولا بجنبها، ويصير فينا اللي ما يصيرش. خذوا اخر نقطة خذوا. لا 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 عبير يزي، لانه كتب anniversaire ات فرد نهار لا يسر علينا، قسمهم نتوغد. نعود بعد الفاصل.